اهلا حبيباتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مهم ديك المره الفيديو الاخر خليتوني في كازا. مشيت قلت لكم غنخرج نتغدى ومشيت تغديت من مرجان. ها هي التغديه هنا مازال كي محطوطه، انا دخلتها دابا من الطوموبيل. وبغيت نبارطاجي معكم. شحال مره كطلبوا مني كتقولوا لي زعما ورينا ليسونسيال اللي كتاخدي وزعما وانا ماشي من النوع، راكم عارفين عندي 3 الوليدات، ماشي من النوع اللي كل مره كنمشي نخرج هكا للحانوت باش نجيب شي حاجه. كنبغي يكون عندي يكون عندي كلشي في الدار، زعما اللي من الا مشيت ناخذ غير شي حاجه اللي غادي نحتاجها سور بلاص وصافي. دونك اون ميم طون غادي نرجع هانتوما هاد الشيء هذا، واللي غادي تطلع الفوق غادي تطلع الفوق، واللي غادي تشد بلاصتها غادي تشد بلاصتها. وبيان سور بغيت نبارطاجي معكم دي زاستوس اللي يقدروا كيما انا كنحس انهم كينفعوني، وبالاخص الناس اللي عندهم تيرموميكس كيحتاج شي مرات شي مقادير شي حاجه سبيسيال. دونك تنقول اللهم تكون عندي في الدار، وعاد خلاص شي حاجه اللي الا وقفت عليها ضروري مثلا اللي ما عنديش الوقت انني نوجدها بالترموميكس، ولا تكون ديجا عندي كتكون مضطره انها تكون عندي جاهزه ناخذها زعما من على برا. هانتوما غادي نبارطاجي معكم سورتو انه ان شاء الله داخل الشهر ديال رمضان كاين شي حوايج اللي زعما كيبقاو ليا حتى كنحتاجهم حتى في رمضان. يعني ما عنديش مشكل شي حاجه اللي اشاك فوا كنفيريفي شنو اللي عندي وشنو اللي ما عنديش، وكيخصها ديما تكون كيف كنقولوا تكون ديما كاينه في الدار ديما دايره. هنا هذه هي كيف قلت لكم ليسونسيال. زعما مثلا هذا اريال ديال لا ماشين، هذه فيها 7 كيلو ونص. ها هو حجم دوبل اكس ال. لي مامون اللي عندهم وليدات راكم كتعرفوا شحال كان ديال الصابون تيكون، راه بريسك لا ماشين كتخدم كل نهار. ويعني كل شهر كي كان مازال عندي فيه كي كاينش كي زعما كانت سالا كناخذ دائما هاد اريال كبيره. دونك اون ميم طون كنجبد هكا شي سيرفيت تكون نقيه باش لي بواط اللي كنجبد نعمرهم اوكاو كان بانت لي شي وحده توسخات ولا الغلاقه ديالها توسخات، فانا يا اما كنغسلها وكنشفها ديك الساعه، يا اما غير كندوز عليها بهاد المنديل. دونك اول حاجه هو هاد الكورن فليكس. دونك شي حاجه اللي بانت ليا مهمه غنبارطاجيها معكم، شي حاجه اللي سميتو اللي بانت ليا راه ديجا كلشي يعني في الديور ديال المغاربه كاينه ما كاينلاش. اول دونك كنجبد هاد لابواط هادي سبيسيال كورن فليكس، مازال فيه هذا ولكن ماشي مشكل وبقى يتخلطوا. غادي نزيد معاه حتى هاد الكورن فليكس هذا. وهنايا عندي هاد الشبيكه هادي جامعه فيها هاد لي بانس هادو باش الا بقات ليا شي حاجه فكنشد هكا هاد البانس. وعندي واحد البانيك داكشي كامل اللي بقى كنرجعو فيه باش الا احتاجيتو كنعاود نجبد. بابي كويسون شي حاجه اللي من الضروري انها تكون عندي، فكناخذ هذا اللي فيه 8 متر. ما كناخذش هادوك اللي كيكونوا طوال. دونك هذا كنبقى نقطع القياس اللي بغيت، وكينفعني بزاف كيحافظ ليا على لاطات وما كيلصقش ليا. شحال من غسالات ما كتلصقش وداكشي ما كيعذبنيش. دونك هذا اسونسيال. قلت لكم البنات هنايا في التيروار مقربه ليا كاع داكشي اللي عنده علاقه بالفران. دونك تحت الفران هاد لي بيريكس وهاد لي غامكان اللي كيدخلوا الفران وهادو ديال الطين. دونك هنا كنحط هادشي ديال الومنيوم والفيلم اليمونتير، ودابا غادي نحط فيه البابيي كويسون. دونك ها هو غيشد بلايصتو هنايا معاهم. دونك صافي البنات انا اللي جات قدامي غادي نوريها لكم. هذا ديال الشوفان حتى هو ضروري ما يكون عندي. هاد لي فلوكون دافون هذه فيها نص كيلو حتى هي غادي نديرها في دونك هادو في ستوك لداخل.
شي حاجه اللي عجبتني في حق عجبني لومبالاج ديالو اللي كنخدمو حتى هو بزاف، هو هذا 100% كاكاو. اول مره غادي ناخذ هاد لا مارك هادي ديال كازينو، وهو دايرين انه بوغ لا باتيسري اي لي بواسون شوكولاتي. هنايا عاطين فيه واحد الايدي ديال الغيسيت ديال لي تروف. هذا الثمن ديالو داير 42 درهم. اشاك فوا كناخذ العبار ولا كناخذ هذوك لي ساشي وداكشي، دابا فاش لقيت هذا خديتو جاني مزيان، يعني 250 غرام ب 42 درهم مزيان. سورتو انهم كاينين فيه 100% كاكاو. كنخدمو بزاف في لي كيك وفي الحلوى هكا داكشي، دونك يبقى عندي هذا ماشي مشكل. غادي نديرو حتى هو في القرعه اللي كندير فيها الغونجمون. عرفتي الريحه طالعه فيه كتشهي زوينه بزاف. ها غادي نرجعوه لبلاصتو، وفي الاخر غادي نوريكم الشكل ديالهم كيفاش البلاصه اللي دايره فيها الغونجمون ديال هاد القرعه. دونك حاجه اخرى اللي كنبغيها تكون عندي هما هاد لي ساشي هادو اللي كيطيب فيهم الدجاج ديال دامتي ايديال. مثلا هذا بالزعتر وبالثومه، وكاين بلاصوص باربيكيو بجنجلان. المهم فيهم بزاف ديال الشكيلات راهم كيطيب فيهم الدجاج. بالنسبه للفرماج عندي هاد لي رونجمون هادو. هذا غادي ندير فيه القياس اللي غادي نخدم، وداكشي اللي بقى هي غادي نخليه في ستوك لداخل. حتى بالنسبه للوليدات كيعرفوا ان هاد الرونجمون هذا خاص بالفرomاج، دونك الا بغاو يفطروا ولا شي حاجه ولا بغاو سميتو كيمشيو ليه نيشان عارفينه. بالنسبه لهاد لابواط راني واخداها من الفا 55 شحال مبقيتش عاقله على الثمن ديالها، وهي كتجي مثلثه على شكل فرماج. هذه الثلاجه. هنا اول مره غادي نجرب الصراحه هاد البرودوي هذا. قالك تينقي لافيسيل. انا مولفه كناخذ واحد القرعه صغيره كنغسل بها كل شهرين، كنغسلها بها. كتحيد بالاخص حنايا عندنا في هاد البلاصه زعما في خريبكه معروف الماء فيه الكالكير. شحال من مره داك الفيلتر كيبان ليا بحال تقال بالكالكير، كنديرو في الخل وفي بيكربونات، وكل شهرين كنغسل بهذاك اللي ليكيد اللي قلت لكم. هاد المره لقيتهم هادو ديال كازينو دايرين فيهم دي ساشي، دونك غادي نجربو دابا منيت حيتاش خاص قالك ديغريس اليمين لي كالكير و اميليور ليفيكاسيتي ديال لا ماشين، وخاصو يخدم في شي بروغرام لي مينيموم تكون فيه 65 دوغري. دونك غادي نستغل انايا هاد لوكازيون. هذا خديتو وقيله شي 30 درهم. داكشي باش قلت مزيانه، حيت ديجا كنت كندير هذاك واحد كنت كناخذو بشي 15 درهم، الوغ كو هادو ثلاثه ب 30 درهم. دونك هنايا الطريقه فيدي لا فيسيل le filtre de gros déchets d'un sachet dans le bac à détergent lancer le programme. دونك هانتوما كيكونوا فيه هاد لي ساشي هادو هما ثلاثه. انايا دابا غادي نستغل هاد الفرصه بويسكو خاويه لا فيسيل، غادي نحطها تغسل. غادي ندير لها داك لو بروغرام باش ملي نكمل لا فيديو نلقاها تغسلات. دونك فوالا دير بحال الملحه من الداخل. انا غادي نوريكم. هانتوما كيف كتشوفوا يلاه غاسله لو فيلتر ديالها ومنقيها بالخل، ومع ذلك تتبقى البلاصه ديال الكالكير. دونك غنجيب هاد الساشي هذا غادي نخويه هنايا، وغادي نخدمها في لو بروغرام. هذا السيزيام سونس اللي فيه درجه الحراره توصل حتى ل 70. دونك هادو غادي نرجعهم من تحت البلاكار اللي عندي اللي خاص بالتنظيف. وبيان سور لي كابسول ديال لا فيسيل، فخديت هادو اللي بالسيترون
البنات هنا فاش خديت هذاك اريال اللي فيه 7 كيلو ونص لقيت معاه فيري هذا ديال ضروري ما كيكون عندك شي حاجه مثلا الومنيوم ولا شي حاجه اون كريستال ما كتصلحش انها تخشى في لافيسيل، ضروري يكون عندك هذا ديال غسيل الماعن العادي. هنا البنات خديت هاد لي طابليت هادو ديال هاربيك، هما كاين فيهم 8 ديال لي طواليت حاشاكم. دونك انهم قالوا انهم كيحيدوا لي طاش وكدير اون طابليت باغ سيمين، كينقي وكدار مره في السيمانه مباشره كتديروه سون فروتي بلا حكان بلا والو، غير هي خاص ساعه تخليوه كيتفاعل. بون غادي نحاول نجربو باش نقول لكم شنو اللي كاين. نوريكم غير كيفاش داير حتى نجربو ونرد عليكم. هادو جينيرالمون كيخصهم يداروا في الليل باش تكونوا متاكدين ان يعني او موان حتى واحد ما غيدخل. المهم هما دايرين هنايا اوفرير باريسي، ولكن انا صافي حليتها ديجا من هنا. غادي نديرهم في لابواط ديالهم وغادي نديرهم في البلاكار ديال الطواليت هما والبابي طواليت. عندي ديجا واحد المبل الا كنتو مازال ما شفتوش الهوم تور اللي كنت دايره شحال هادي في 2016 فاش يلاه كيخدي الدار. نانفيتيكم انكم تشوفوه، ودايره واحد البلاكار تما من ايكيا راه هو اللي مازال عندي، جامعه فيه تو سكي برودوي ديال لي تواليت حاجاكم، بابي تواليت، لي سيرفيات. المهم صراحه هاز لي بزاف ديال الحوايج. مازال الحمام ما كملتوش، دونك ان شاء الله فاش غادي نكملو راه ضروري غادي ندير لكم فيديو. دونك غنحط هذا الشيء هذا غادي نديه للحمام هنايا ونكمل معكم الفيديو باش نوريكم. انا الصراحه مثلا هادو كيبانوا لي هذيك القضيه ديال لي برودوي ديال الغسيل ديال لافيسيل، هاد لي برودوي هادو ديال الحمامات، شحال من حاجه دي زاستوس كيبانوا لي كيسهلوا عليا. داكشي باش قلت نبارطاجيهم معكم، بالاخص راكم كتعرفوا في رمضان كيولي الشقه بزاف وكتكثر القضيه. قد ما لقينا انه نقصوا علينا. دابا راني قلت لكم لافيسيل راه خدامه كتغسل، غادي نحط هذا الشيء ونرجع. المهم نبقاو دائما في مواد التنظيف. دونك جافيل ضروري، كناخذ هذا ديال ماكسيس ولا بو امبورط صراحه. المهم غير خاصو يكون عندي، كنحتاجو راكم عارفين التعقيم وكلشي. جينيرالمون كناخذ غير هكا ديال 2 اطرو حتى كيدي ليا الصراحه ما كنضيعش هاد لي برودوي بزاف. هنايا عندي هاد لي ليكيد صابون ليكيد، دونك كناخذ غير هادو. وديجا عندي هاد القرائي هادو تاع ايكيا اللي واخداهم هنايا في الكوزينه، كندير فيهم جافيل وكندير فيهم لو برودوي ديال الماعن باش كيجوني براتيك. وعندي في الحمامات دونك كنعمر بهم هادو. هاد الطريقه البنات يعني كتعاونني الافو نعرف شنو اللي عندي. ضروري ما ديروا قبل ما تقداو واحد الدويره في لي بلاكار ديالكم وفي الخزين ديالكم تشوفوا شنو اللي كاين شنو اللي ما كاينش. و او ميم طون شي حاجه اللي كتبان ليا ناقصه وداكشي كنلقى دائما كاين ستوك، دونك ما كيحتاج اشاك فوا نبقى خارجه. هنايا خديت الزيت، دونك هذا ديال 5 اطرو وهذا ديال 2 اطرو. هذا كيبقى في الستوك الداخل، وهذا ديال 2 اطرو. كنعمر هاد القرائي هادو اللي عندي. دونك كنعمر هذه بالزيت العاديه، وعندي وحده اخرى حتى هي كنعمر هذه وعندي وحده اخرى حتى هي كنعمرها حتى هي بالزيت البلديه. وستوك دائما داخل في بيت الخزين، دونك هنا كنخلي غير داكشي اللي كنخدم اللي كنحتاج حتى كيخوى وكنعاود نعمرو. دونك دابا غادي نعمر غير القياس. هنايا نعمر هاد القرعه هادي راه هادشي اللي بقى فيها، وغادي ندخل هادشي ستوك لداخل. شي حاجه بطبيعه الحال اللي ولا بد منها هي السكر واتاي. دونك تنعمرهم في هاد لي رونجمون ديالهم. ها هو كيف شفتوا السكر ما بقاش، انا غادي نعمرو دابا هو واتاي حتى هو راه خاويه. دائما كناخذ هذه ديال نص كيلو، جينيرالمون كتكفاني في الشهر.
خدينا هاد البيبرون هذا ديال كيكو، خديناه بدينا. عندها وصلت دابا 5 اشهر. دونك بديت ليها لا ديفيرسيفيكاسيون ولي سوب ديال هكا خيزو، بديت لها بريزو بطاطا، بدات كتاخذهم. وحتى الحليب فاش قلت لكم فاش خدمت راني دخلت فيها الحليب ارتيفيسيال كندير ليها نورسي نوريلكم. المهم ما علينا. دونك مابقاتش هذيك البيبرون الصغيره هذيك ديال اللي عندي ديال افانت كتكفاها. يلاه فيها 120 مليلتر وخاصينها لي تيتين. دونك هي كتكبر وكيخصها اشاك فوا يتبدلوا ليها لي تيتين. لقينا ليها بيبرون جديده، ها هي عجباتني بحال هكا دايره صافي. باش غادي دابا غادي نعقمها قبل ما نبدا نستعملها لها اول مره. المهم هنا خديت كلاص السنيده، خديت جوج من هادو ديال 2 كيلو. دائما كنقول لكم هادو راهم تينفعوا. الا بقات ليا شي حاجه راه كنسدهم. شحال من مره كيجيبوهم هكا في بيم ولا في سميتو ولا واخداهم من الفا 55. دونك ها هما فيهم الصغار ديال لي ساشي الصغار وفيهم هكا الكبار. واحد المره كاع جابوا هذا الشكل هذا، ما عرفتش منين خديتهم. المهم اشاك فوا فاش كنلقاهم كناخذهم باش الا بقات ليا شي حاجه الا بقات ليا شي ساشي كيما هكا. وعندي واحد الباني في ستوك كنخشي فيه كاع هادو اللي مبديين باش اون فوا بدات تدخل ليا لاباط نعاود نعمرها. دونك هذه غادي نخليها مسدوده ستوك. عرفتوا داك ستوك شحال كينفع. وهذه ها نتوما كيف كتشوفوا هذا ها هي خوات. دونك غادي نعمر هاد السنيده او ميم طون تكون كيف قلت لكم دائما عندكم هاد السيرفيات هذه باش تمسحوا هاد لي بواط. الا بانت لكم ضروري مع الاستعمالات اشاك فوا كنجبدوهم الا بغينا نوجدوا شي حاجه فداك الشيء كيطاشا. وكنصحكم دائما انهم يكونوا عندكم هاد لي بواط هادو ترونسبارونت يكون باين داكشي اللي فيهم. وحتى الا كانت شي حاجه غادي تشابه لكم دائما تلصقوا هادوك لي زيتيكات وتكتبوا فيهم اشنو اللي كاين. المهم البنات هاد الساشي هذا اللي خواليا انا غادي نحط فيه داكشي كامل اللي غادي يطلع للفوق، بحال مثلا لي لانجيت لي كوش راه ديجا طلعتهم ديال نادا وديال دينا. دونك كندير كالا نيميرو 4 لنادا وكالا نيميرو 2 لدينا. فعندنا نديرو الحق انا دابا باقا ما بغاتش يعني كتعرف تبارك الله كلشي وهذا، ولكن باقي ما لقيتش زعما حتى الوقت باش نخصو ليها باش تولي تعلم لا بروبرتي بوحدها. دونتيفريس دونك خديت ليهم هادو، خديت لسلمان هذا دايرين بلا مونط دوس. ونادا خديت ليها هذا بلا فريز. دونك مكايناش نبقى شاده هاد الكرتونات لا بوبيل. وغادي ندير لهم هادو باش غادي يطلعوا للفوق. المهم سلمان دائما كيتلف كيجيو راكم عارفين الوليدات كيتلفوا ليه الستيلوات. خديت ليه هادو ديال البيت راه فيهم ب4 فيهم. دائما فيما كيجي شي مرات ما بين 12 و 2 ولا هكا تيقول مشى ليا ستيلو خضر ماما مشى ليا ستيلو زرق. دائما تيكون عندي هادشي باش يكون معاه العشيه. والقومات حتى هما تيتلفوا ليه ولا ما نعرف كيفاش كيوقع ليهم ما فهمتش انايا. مني بدا دابا الدخول المدرسي دابا شحال من مره كناخذوا ليه ليغو. دابا هذا الباكي هذا اللي فيه 3 ديال ليغو باش ثاني اشاك فوا الا تلفات ليه شي وحده نعطيها ليه يديها. والا خدمت معاهم شي اكتيفيتي كتكون ديجا عندي لاكو. بالنسبه لينا حنايا فخديت هذا كريس تريدي وايت دايرين بحال ان بري سبيسيال. المهم فيها شي برومو دونك خديتهم بجوج. بالنسبه للطون بصراحه احسن طون بالنسبه ليا وديجا قلتها لكم هو هاد جولي. دونك سنحاول ناخذ هذا ديال الزيت وهذا ديال المطيشه. لي شامبينيون كناخذ دائما هادو 3. بالنسبه للتيرموميكس كيف عارفين راه فيه واحد لا ريسيت ديال لاباط فويتي اكسبريس اللي كتوجد بالسربه وكنحتاجو فيها هاد الزبده هادي. انا كنخدم هادي اطلس خاصه بالتراث كنقطعهم مربعات صغار وكنكونجيليهم هكا في شي بلاطو فوق بابي كويسون. ومن بعد كنجمعهم في بواطه باش اون فوا كنبغي انا غادي نوريكم. دونك ها هي بحال هكا كنديرهم في هذا القياس هذا باش فيما احتاجيت الزبده ديال التراث كتكون عندي موجوده بالنسبه لاباط فويتي اكسبريس.
دونك هذه حتى هي نفس الطريقه، غادي نقطعها مربعات وغادي نكونجيليها وغادي نزيدها في هذه لابواط باش دائما تبقى عندي كاينه. المهم خديت هذا السكر الاشقر هذا لو سكر، السكر الاسمر سكرو، حيتاش كاينين شحال من غسات لا كريم انجليز، لا كريم برولي ولا كوكيز ولا هكا في التيرمونيكس كنحتاج فيه هذا السكر هذا. وهنا غادي نديرو في هاد لابواط هذه اللي فيها هاد، دائما كنحاولوا لي بواط نحاول باش زعما يسهلوا عليا، كناخذهم هكا بيرسوناليزي. دونك ها هي جات نيشان هاد العبار هذا، كنديرو في هاد لابواط هادي باش الا احتاجيتو في لي ريسيت لقاه كاين. دونك غادي ندوز عليها حتى هي بواحد المسيحه خفيفه. المهم كل وحده وكتعرف شنو اللي كتخدم، وكل وحده كتعرف لي برودوي اللي كتحتاج بيان سور. كل وحده وشنو عارفه راسها شنو كطيب. هنايا كيف كتعرفوا راه كنوجد بزاف دوك لي ريسيت وداكشي راه كنبارطاجي معكم في انستغرام. دونك الخميره ديجا عارفه انها مازال عندي لو ستوك، باغ كونطخ ظاهره ما بقاش، بقاو غير جوجات ها هما. وهادو تاع زهره الليمون حتى هما كنخدمهم مره ولكن ماشي بزاف. دونك خديت دابا الفاني. ضروري البنات ما تضربوا دويره في البلاكارات وتقيدوا وتبقاو ستيلو شنو داكشي اللي غادي تحتاجوا. ها هو لو ستوك ديال الفاني دونك كاين. فروماج ساندويتش خلاص راكم عارفين كيجي رمضان كنخدمو بزاف، وبلا رمضان الدراري اللي تيبغيو طاكوس وتيبغيو بانيني وكيبغيو هذا كنديرهم في هاد الصندوق هذا ولا سميتو، كندخلو في الثلاجه تيبقاو قراب ليا. بالنسبه للفلون كناخذ هذا كنخدموه في لي طارت بزاف، دونك حتى هو كنجمعو في هاد لورونجمون هذا باش كيبقى باين. دونك سبيسيال ديال لي فلون. هنا كناخذ هاد لاصوص بيتزا، كناخذ غير القياس الصغير اللي كنخدمو مره واحده هكا. الا كنت يعني زربانه ولا ما عنديش الوقت فين نبريباري لاصوص طوماط غسات ديال تيرموميكس كنحتاج هادو وكنستعملهم مره واحده. هنا البنات كناخذ لا كريم فريش هذه اللي كتكون ديو فيها بور كويزيني وباش طلعوها تولي شونتي. دونك كناخذ منها جوج كنديرهم في الثلاجه. لي غيسيت تيرموميكس بزاف فيهم لا كريم فريش، دونك دائما كنبغيها تكون عندي. خديت غير وحده من هاد لاصوص طوماط بحال سوليس، قلت لكم هذه في حاله الا اضطريت وما عنديش الوقت دونك ضروري كنخدمها. سلطه كنحتاج هادو اللي ملونين كنحتاجهم هكا حتى اللي ما ملونينش مبقاوش عندي، دونك هما غادي نديرهم في القراءه ديالهم. وحتى البيني فكنحتاجو شحال من مره كنديرو بلاصوص بلونش، دونك خديت منه. حاجه اخرى الخل الابيض جينيرالمون كيخصو دائما يكون، حيتاش كنخدمو هكا في النيطواياج ديال البلاكارات ديال لافيسيل. دونك خديت كناخذ ديال بيه بصراحه. وحتى هذا دونك ضروري فيما لقيت اوكازيون انني ناخذو هو البيكربونات كناخذو، كيخصو ضروري يكون عندي. حاجه اخرى هي مايزينا، حتى هي غادي نرشحها في البلاصه ديالها. ها هي كيف قلت لكم فيريفيتها اللي بقى فيها وديجا. وكيف قلت لكم على هاد لي زيتيكيت ضروري انهم يكونوا عندكم في شي تيغوار قريب بحال هكا في الكوزينه. وخلاص لو طابلو راه في المكان كتكون شي حاجه ناقصه راني كنكتبها فيه باش نتفكرها. واحد لاستوس اللي بغيت شفتها في الحقيقه، شفتها في واحد الفيديو ديال واحد لا يوتيوبرز ليلى تو بور سو فير بيل، خدمات واحد لا بروس ماجيك ديال مسيو بروبر. والصراحه فاش كنت في مرجان لقيت هادو ديال كازينو، ما كتحتاجيش انك ديري فيهم لا برودوي لا والو. المهم وقيلا خاصها شويه تكون اوميد، خاصها شويه تكون اوميد. وقال لك كتنيطوايي بها بلا ما تستعملي لا ديترجون ولا حتى حاجه في لي مور لي فونيتر الصبابط لا كويزين لا سال دو بان. دونك خديت هادو، هادي ها هي من كازينو، هما كيف شفتوا لي موبل لي تراس ديال الدراري الصغار والصبابط.
هادو بجوج خديتهم ديال كازينو. انا غادي نجربهم هي. بغيت نبارطاجي معكم غير الاغلبيه ديال لي صابلي ديالي ولا ديال المهم الطياب وداكشي كنستعمل هاد الزبده العاديه ماشي مارغرين. دونك تناخذ هذه فيها كيلو وكنحاول كنجيب الميزان وكنقسمها 50 غرام وكنكونجوليهم صافي، وكنخلي غير القياس اللي غادي نخدم، حيت لا بقات في الثلاجه كنشم انها تولي فيها واحد الريحه شويه بحال السمان بحال الزبده بلديه شويه كتجهد. دونك كنقطعها وكنكونجوليها كيف قلت لكم في بلاطو، ومن بعد كنجمعها وكنبقى نجبد 50 غرام 50 غرام. هذه هي لاستوس. صافي بقى لي غير هاد النيدو هذا رمضان ان شاء الله جاي كنحتاجو هكا في العصيرات لي فلون داك التخربيق كامل. ها هو خديت هذا الكبير ولا الحسوه باش كدوروها الشوفان. صافي هنايا بيان سور الفينو والفولس. دونك كناخذ الفينو ديال 5 كيلو والفولس ديال 10 كيلو. غادي نرجعهم دابا في البلاصه ديالهم السطونه ديالهم لداخل. المهم البنات جي بروفيتي من هاد الوقيته هادي مسحت لافيسيل كلها بهذيك ليبونج ماجيك، ولكن هذيك صدقات صراحه موفيز افير. باغ كونطخ البرودوي ديال لافيسيل راه خرجها زوينه، تغسلات مزيان وتنقات هانتوما. دونك هذاك بون بلون. باغ كونطخ هاد البونجه فريمون بيغ فلوب، كلها كتفرتت بحال هكا وكتقطع. دونك ما ننصحكمش بها. ها هي. المهم البنات حيت عندي هنايا هذا الخزين ضيق، فانا بغيت نوريكم غير كيفاش كنستف داكشي كيفاش كنقادو. واخا مازال ما عجبنيش زعما بزاف 100% هاد يعني التنظيمات. اشاك فوا كناخذ داكشي اللي كيبان ليا ناقص، اشاك فوا كنبدل. هنايا راكم شفتوا الكاكاو اللي خديتها، هو هنايا القهوه مطحونه. صافي هنا كيكون عندي هكا لي بيبيت ديال الشوكولا ولا هاد الشوكولا فيرميسال ولا هاد الزريعه اللي كنقرص بها الخبيزات. هنا راكم خلاص هادوك ديجا شايفينهم عندي، فانا بدلتهم حيدتهم من تما ودرتهم هنايا. هادو هما لي موبل اللي كنت خديت من ايكيا من هذيك لا بون تروفاي، هي هادي. دونك جاوني بحال هكا ملاصقين. انا غادي نحاول شويه الا لقيت كيفاش نبعد باش نوريكم. صافي رجعت كل حاجه لبلاصتها، لي بات كسكسو داكشي كامل. هنايا لتحت ها هو كيف شفتوا هنايا الشوفان وداك السميده كاع داكشي اللي كيبان ليا كيف قلت لكم ناقص. هنايا مايزينا هادو لتحت فيهم داكشي ديال العطريه مروزيه قزبر كارم. وهنا الفرص والدقيق ديال القمح والفينو. هاد الشبكه هذه هي اللي قلت لكم تنجمع فيها كاع داكشي اللي مازال. هنا اون زعما نقاد هذاك الشيء اللي راه هاد لي زومبورط بياس. هنا لي مول تاع السيليكون. السكر فينالمون انا درتو في هادي. دونك هنايا راه تقدروا ديروا فيها حتى البصله وداكشي كتهوى. دونك هادشي اللي كاين. هذه فكره بسيطه على هاد الغونجمون هذا كيفاش كيكون. انا غادي نوريكم من الفوق حتى لتحت تقريبا بحال هكا. وتحت هذيك عندي فيها الزيت البلديه، وهادو تيكونوا هكا حيت جا غير تحت الدروج. دونك شفتو ها هو جاني بحال هكا. كانوا راه نورمالمون كانوا هادو بجوج قد ومن بعد فاش هنا تحبس ليا في الحيط اضطريت انني نقسم منه باش جاني بحال هذا الشكل هذا. نتمنى ان هاد لاستوس زعما تنفعكم بحال هكا. هادشي ديال لي رونجمون يعجبكم، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد.